ومرحبا. كل سنة وانتم سالمين، ان شاء الله سنة خير وسعادة عليكم وعلى الكل، وتدوموا بصحة وسلامة يا رب. ان شاء الله هالسنة كل شيء بدكم اياه بيتحقق ان شاء الله، وتكون سنة خير عليكم وسنة سعيدة جدا. هلا نحن طالعين مشان نروح يعني على المكان، واخذين معنا كل شيء جبناه، ورح نرجيكم المنظر، ارجيكم كل شيء منيح. طبعا وجاي معنا رفقاتنا كمان، ورايحين ننبسط ونشعل الدنيا. طلعوا معنا ايه بفيديو الشاورما، طلعوا معنا. يلي متابعنا من زمان اكيد بيعرف مين هن. اذا حابين تشوفوا راس السنة كيف رح تشعل شعل تابعونا. ويلا خلينا نروح هلا نحط الاغراض بالسيارة وننطلق. وهلا وصلنا على المكان، بس للاسف فوق ما في ضوء ابدا ابدا، الدنيا عتمة، فلذلك نزلنا لهون، نزلنا مشان هذا الضوء اللي بالشارع. نحن فوق عند القمه عند الشجرة. هلا بس الضوء بالدنيا، بس نحن بس نقلب الكاميرا عم يصير في فلاش. على الساعة 12 رح نصور كل شيء، اكيد رح نصور كل شيء، وهي وشاعله الدنيا. المنظر كثير خرافي، كثير خرافي، كثير رح يكون حلو. ونحن كمان كثير جايبين اغراض، هلا رفقاتنا معانا هنيك كمان، ورح نشعل الدنيا ونولعها. هلا اكيد رح صور لكم كمان هلا شوي لقطة، هلا بعد هاي اللقطة رح صور لكم لقطة المنظر كيف كله قبل ما تشعل الدنيا، وكيف رح يصير لما تشعل الدنيا على الساعة 12. واكيد يلي مو مشترك بالقناة يشترك ويحط like ويحط لنا تعليق حلو ويفعل الجرس، فعل الجرس اهم شيء، ودخيل قلبكم شو بنحبكم. وهلا خلوكم معنا بكماله الفيديو، يلا نروح. وهذا المنظر مثل ما شايفين هلا لسه قبل ما تشعل الدنيا، حتى هنيك في كمان مدن، وهون تحتنا لحنا فوق بالقمه، بالقمه كثير قمة عالية. وهلا لحنا وصلنا قبل بساعتين تقريبا حتى ناخذ مكان، بركي حدا اجى وعجقت الدنيا لانه دائما بتعجق. كرمالكم طلعنا على البرد. اي والله طلعنا على البرد، الدنيا باردة. هلا شوفوا المدن تحتنا كلها، هلا العالم عم تبلش تحمي وتضرب شوي شوي. وهلا خليكم معنا اكيد للساعة 12 رح نفجر ونولع ام الدنيا بالوليمة الفتاش اللي يشاريها طاهر. وهلا يا حزركم يا فزركم، هي الطاولة تبعيتنا، شوفوا شو عاملين. وهلا مجهزين لهي الراجمة، بدنا نحرق ام الدنيا. جاهزين؟ هي الساعة 12. وهي ظهر هنيك عم يشعل. يا كان ايش. العراق. الدنيا ما عاد مبينة. خلصوا؟ تعال تعال شوي، تعال تعال لعندي. يلا قول كلمة. ان شاء الله هيك كل عام وانتم بخير وعلى السنة. لحظة شوي، انا ما قدرت اصوركم لانه عن جد صارت الدنيا ضباب. تعال شوف، تعال شوف، هلا الدنيا لساتها شاعلة هلا، بس شوفوا الدنيا كيف ضباب، يعني الدنيا شاعلة بس ضباب. وهلا رجعنا على البيت. ما قدرت، انا اللي كنت عم صور، طاهر كان عم يشغل، انا اللي كنت عم صور. انا التهيت المشكلة بالتشغيل. من كثر ما صار عجقه صرت دفش، يعني صرت اتدفش انا والعالم، صار عجقه فما قدرت اصور كثير. يعني صورت طاهر طبعا، بس مو انه ما صورت وهو كله عم يشغلهم، بس عنا صورت شوي، بس صار ضباب وصار دخنه. كان صار ضباب مثل ما شفتوا. ما بعرف شلون طلع بالفيديو. شو عم تعمل؟ وانبسطنا جدا جدا. ايه، فكنا حابين نصور اكثر بس صار ضباب كثير من كثر الفتيش ومن كثر هيك المفرقعات. صار كثير ضباب، وانا كثير صاروا اجري يوجعوني وراسي وشعلنا ام الدنيا فعلا، وصار ينزل علينا مدري شو من السما من كثر ما من الفتيشات والهي. صرت فكرت حالي رح احترق. وهلا حبايبي بنحب نستودعكم ونقول لكم ان شاء الله تكون سنة خير ومحبه و شو عم تصير معك؟ like، جرس، شو كمان؟ اشتراك، اشتراك، اشتراك. ان شاء الله هيك تكون سنة خير وسنة محبة، وان شاء الله كل شيء بتتمنوه، ان شاء الله كل الشباب بيجتمعوا سوا وكلنا بنتحد سوا. شو دخل الدواء؟ يلا المهم حبايبي، وان شاء الله يلي بيفترق عن احبابه يلتقى باحبابه، والله يلم شملنا جميعا. الو ايوانا، مرحبا. قولي سنة سعيدة. سنة سعيدة. سنة سعيدة. سنة سعيدة. هلا نختم بالسنة السعيدة. وهلا بنقول لكم دخيل قلبكم شو بنحبكم. سلام. سلام.